السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على المنتخب الوطني تاع les U20. هذوك مساكين راهو وحدهم منا، ما كانش تروح تشوف تصيب التوانسة شكون معاهم بالك واحد الحاجة تاع 15 وفد، المغاربة بالك واحد 20 وفد معاهم، النصارى فماك واقفين مع بلادهم، يعني كاع واقفين à part حنا راسلين دايما حكيم مدان. مانيش ضد على حكيم مدان، والله ماني ضد حكيم مدان، بصح نقول لكم يعني مرفوقين بأربع أعضاء من المكتب الفيدرالي يتقدمهم يعني كالعادة حكيم مدان، يعني وين برهن، يعني وين دائما وين يكون يوصل demi-finale، يعني يكون كاين، يعني تكون كاينة صورة، تكون كاينة يوصل demi-finale finale، يعني وين دائما وين هو كان manager في مصر 2019 وصلنا finale وديناها كان manager، باش يكون على بالكم. كان اللي يقول لك لا ومن لا كان manager، علاش؟ كيما نقولوا باللي كان زطشي هو رئيس اتحادية، كان هذا المدرب المقدس تاعكم هو كان تحسب له ليه وتحسب رئيس، فانيك هو manager، كان فانيك في Coupe d'Afrique كان manager. هذه هي، ما نكذبوش على روحنا. وين كان يعني وين ما وصل، وين ما كان هو يعني رئيس الوفد، يعني وين يوصل demi-finale finale، المهم يوصل. لأن التنظيم التالي دا U17، دا كاس افريقيا، كاس العرب تاع ال U17. علاش لا نهضروا الصح؟ بصح شوف كيفاش وين هذا الاتحادية، يعني وين عندهم مدرب واحد كاع يشوفوا فيه، عندهم مدرب مقدس واحد يشوفوا فيه. يا انتم راكم كي الهنود، على بالكم، راكم كي الهند، بقرة ماتت في الهند، عزيتوهم تاع البقرة اللي ماتت في الهند، عزيتوهم، روحوا عزوهم عزوهم. بقرة ماتت في الهند كاع صرا عليها إله تاعهم، روحوا عزوهم، قولوا لهم كي العزاء تاعكم عزوهم، هذيك العزاء عزوهم. أنا نقول لكم نتوما هنودة، أغلبية راكم هنودة، أنا مخلوع أنا مالكم. تا كيما بوقرة مسكين ترسلوه يلعب في تونس وهذاك ما عنده والو، ترسلوه هنايا يجي يبرد عليكم هنا ويروح لفرنسا، منا ما على بالوش كاع بكم وين حاطين. تا يخرج، انا وين راني شوف، وين راني، وين هبلت من راسي. وزير شباب والرياضة يخرج هو يصرح، تش دخلك الرب، روح ما اقعد في القناة تاع الشروق، اقعد دير تحاليل تاع مباراة، كي يلعبوا روح قابل بالشيخ وقعدوا تهضروا على التحاليل تاع المباراة. روح انت وزير تاعي، روح انت وزير تهدك واحدة فايحه، تهدكم ديركم تهديدات. روحوا سقسوا كيفاش خرجت، شكون اللي خرج المعلومة. روح انت الوزير تعطي كلش هذاك حليمة تعطيها كلش، العصابة راهي فماك مبنية، العصابة راهي فم مبنية، كلش راه يروح لديك الفايحه هذيك، العصابة فما مبنية، لازم فما تعرفوا شتاين رب العالمين. حنا انا مواطن عادي راني نعطيكم اشتكاي، لازم فماك تعرفوا وين راهي فماك la base. هاي عند هذيك السنة عالمه، هاي دايرت لكم عصابة تاع كره القدم الا ما على بالكمش. كيف الخبر خرج باللي غادي نديرو التربص تاعنا في غينيا استوائيه، باك تعقلوا عليها. كيفاش خرج الخبر؟ اي يقولوا لنا كيفاش ولا يخرجوا الاخبار قبل المدرب يهضر مع الوزير والاخبار يخرجوا، كيفاش يخرجوا؟ علاش؟ كيفاش مدرب واقف مع الوزير يهضروا بيناتهم، يومين من بعد يقول لك الوزير هاش هضر مع المدرب والمدرب هاش قال له. شكون اللي يخرج؟ لازم تعرفوا نتوما عندكم وذنين طوال ولا كسار ولا ربي كيخلقكم، ربي كرمكم اكرمكم، عطاكم عقل، عطاكم تميز. هكا تقعد تشوف هكا في صوره تميز ديك الصورة، واحد يطلع عليك ويعاود واللي تعرف هذا البنادم شا كاين وشا تاع تفيق الوقت والخبرة والمكان والزمان، يعطيك كاع كاين، يعطيك شتا كاين. انت مازال ما فقتش وزير، شكون يضرب فيك من تحت؟ نتوما كاع ما فقتوش شكون اللي راه يعمركم وشكون اللي راه يعطي لهذيك الفايحه، شكون؟ مازلتو ما فقتوش. يا رب العالي راهي كبيرة، groupe راهي groupات، راهي كبيرة، سي محمد، ما هي زعاقه. انت وزير بصح اش غادي نقولوا لكم؟ واش نقول لكم؟ يا غادي نقول لكم، نقول لكم باللي انا من نهار الاول نقول لكم العصابة اللي راهي في كره القدم اخطر من اللي راهم في العصابة اللي في الحبس، très dangereux، خاص داخلين في كاع الديانات، باش يكون على بالكم الديانات غير خطيرة وصاي، هذه باش يكون على بالكم اخطر، يعني والله لا امور خطيرة. وغادي ما نغزل براوشه، بالك تحسبوا باللي غادي يقعد المدرب 2026 وغادي نجيبو coupe du monde ونجيبو coupe d'Afrique ويهود القمر يسلم علينا، ومن بعد تجي السمش مع المغرب، في ما تحرقناش السمش تجي في الليل مور العيشة فانيك تسلم علينا، خاطر السمش غادي تهود في الليل ما تحرقناش، غادي تسلم علينا. شي غادي يصرا، ولا غادي نروحو coupe du monde، غادي نلعبو في كندا وفي المكسيك ونلعبو في الماريكان ونجيبو la coupe، ايا ويقولوا لنا سمحوا لنا ويجيبوا قاسامه هنايا نعاقبوه ندخلوه الحبس. يا وليدي تا شي غادي يصرا، ولا وين كشفوا سبعة خونه، والمدرب تاعنا نعطوه السكنة في هذيك، يسكن في ذاك البيرو في ذيك تاع مقام الشهيد، ديك الصغيرة اللي جاية الفوق فماك، المدرب هذا نعطوه السكنة فماك، هذيك سكنتو فماك، يقعد فم الفوق. يا واحد الشكامه، يا واحد الشكامه، انا نقول لكم شتو، ما نذكرش اسماء تما، كاين واحد الشكامه راه في اليوتيوب يا ودي، نهار اخر مور coupe d'Afrique، واحد راه في لاخر ما خلاش لهذا المدرب، من بعد راه داير ود يا ودي ولاد حرام، هذو ولاد حرام، راه داير يعاير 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 فيا، يا دين باباك انايا، انت مسكم تا شبعت، تا وليت تعاير في l'entraîneur بعد تعاود، يا دين والديكم كاع، الله ينعل الراس تاع والديكم، نتوما بني ادم مين خرجتو مين واحد شوف الله يرحم شوية باش قال لي commentaire لي يقول لي ما تقولش نعدي، اي خلينا هذو ماشي بني ادم، هذو ما كاش الراجل، هذو تاع اليوتيوب هذو والله ما كان واحد راجل فيهم، لا كاع جياح بالكوار، ما كاش واحد اقول واحد يهدر، ما كاش يهدر، كاع جياح وكاع يسكتوا، كاع بيهم مصلحة برك، ما كاش اللي يهدر المنتخب بيهم مصلحة، والله ما على بالهم. هذاك بولاي، هذاك الشكام، هذاك المخنث متزوج به واحد اسبانيولي يظل يدقدق فيه، ما تروحش تخليه حتى 2026 داير لا تريد تروحو حتى 2026، وين تروحو تخلينا اولي انت كاع ماشي راجل داير، يا ودي احكم على روحك، روح بدل لك واعطك، روح بدل لك واعطك باش تدخل الجزائر، روح بدل لك واعطك باش طايق تدخل الجزائر، ما راكش طايق تدخل الجزائر بدوك الكواعط، راك تقارع يبدلوا لك، تبدل الكواعط. روحوا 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 بهدلتونا، روحوا. entraîneur كره منكم، هذا l'entraîneur كره منكم، هاي عمرو لا صاب الشكامه كيما نتوما، ما jamais ما يشري، على ماشي باغي يروح، على قال انا عندي عقد معنوي مع الشعب، على ما غادي يسيب، ما يسيبش، ما غاديش يسيب، يسيب كيما ما يسيبش. استغفر الله يا ربي، لا اله الا الله. بصح شو عمري شفت وزير كيما انت على بالك jamais، وعمري لا شفت رئيس اتحادية كيما انت، عمري لا شفت، عمري jamais شفت انا، ما زلت نعيش انا راني عايش لدروك، عمري لا شفتكم. وين نعاودو نولو وين المنتخب تاع الايفا اللي داروا مساكين راه بدون معنويات بدون دراهم، ما عندهمش هذوك الايديسات قالوا لك نعطوهم دراهم مساكين ما عطاوهمش للان، يعني ما كاش، هم يلعبوا باطل رايحين باطل، بعد يفرضوا عليهم يقولوا لازم تربحوا لازم ديروا، تحشوا لهم مساكين. وين حكيم مدان، وين دايما وين هو يعني وين تولى مهمات تنقل منتخبات الوطن في مختلف الفئات السنية خارج الوطن، انتقال وتنقل 4 أعضاء من المكتب في درجة دفعة واحدة مع المنتخب الوطني، لم يحدث حتى مع المنتخب الوطني الأول. يعني راحوا هذوك 3 راحوا، حنا بضري حاكم الدار هذو راحوا مساكين حواسة، يعني راحوا حواسة وداو وليداتهم وداو. أنا نقولها وما زال يعني الحاجة اللي راهي مخليتني بلا مخ، وهي ولا تزال العراقيل بتوصية من الخط الأحمر، يعني اللي يقدر يعني اللي يعني كيما نقولوا اللي راه ضد بوقرة، الناس راهم ضد بوقرة. كيفاه يا خويا واحد يخرج انت ما يخليش يدير تربص في سيدي موسى، يا ويقول لك حنا نبغوا الجزائر. وين تبغي الجزائر؟ ما تبغوش. كون جيتو تبغوا الجزائر كون راكم تعاونوا في بوقرة. ما تبغوش الجزائر، كي الوزير كي رئيس الاتحادية كي الاعضاء، ما كاش اللي باغي الخير للجزائر. انا نقولها لكم ونعاود علاه، خاطر ما بغيتوش تعاونوا بوقرة. نهار اللي تعاونوا بوقرة فما كنامنوا فيكم، انا نقولها لكم هذه. بلا ما تنساو عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجوا لنا الفيديو، وماذا بكم اللي مشي abonné معنا ي abonner معنا، وربي يحفظكم خاوتي. صحيتو.